Coucou les filles, j'espère que vous allez bien. نقول لكم سمحوا لي على l'autre vidéo اللي ماشي كلشي يقدر يشوفها. جو فيها غير شي 28 بيرسون يقدروا يشوفوها. الوغ غادي ندير اون باج فيسبوك اللي غادي نبقى نلف فيها هاد لا فيديو حتى ما تقدروش تشوفوها، ولو دي اي ديالها كان دي اي كارني اللي جادور. سينو هاد لا فيديو هادي اللي كندير دابا غادي نبوستها حتى هي الا ما قدرتوش تشوفوها. جو فير اون باج اللي غنبقى نلف فيها كلشي. جو في ابوندوني لا شين يوتيوب و لو لين غادي نديرو في لا بروميير فيديو. لي جون اللي كيشوفوني غير في يوتيوب ما عارفينش مون فيسبوك اي ما باج شنو يكون فيها. En fait, la vidéo c'est What's in my backpack, les options là sur Facebook. Et je commence. C'est pas mon cartable, malheureusement. Je suis désolée, mais c'est pas mon cartable. Cartable ديالي كبير moche كحل. En fait, بغيت نوريه لكم ولكن ما عرفتش فين هو. كان عندي l'année dernière و malheureusement هو كبير كحل فيه 3 ديال الجيوبه. و حيت انا عندي ليكول كنبقى من 8 حتى ل 5 وعندي ساعه ديال الغداء. الوغ ما كنمشيش للدار، يعني عندي لي كور ديال النهار كامل. الوغ خصني الكارطابل يكون كبير وصحيح. ما بقيتش كارطابل كبير وصحيح وزوين. المهم سي الكارطابل اللي غادي نستعمل في لا رونطري سكولير. ان فيت انا اللي درتو هو كان طويل كيتزاير من الفوق. انا رجعتو كوم سا ستيل كل طالع. مازال مدرتش لي لافان شو غادي يكون سوا سلسله سوا غير بوطون. المهم جو في مونطري شنو كاين داخل اللي امبورطون باسكو ني با امبورطون كون تشوفوا هاد الفيديو. ان فيت نبدا بلي تروس، واخا لي تروس جو تروف بانال. فنختار عندي 3 ديال لي تروس. 3 ديال لي تروس باش ما نكذبش. اول عام يكون عندي 3 ديال لي تروس كيكون عندي جوج وحده ما كديرش مع مدرسه. الوغ عندي وحده مي سيت انا قررت يكون جوج اللي نديو معايا وحده مره ندير معايا مره لا. غادي نفهمكم اكثر وتعرفوا شكون كندير شكون. جو كومونس بتروس اللي اساسيه سيلا هادي انا اللي سلاها هي كري. كان هنايا فيها سبور ايتو وانا سبور ما عنديش معاه. الوغ مو رابيل با. الوغ درت لها سو تيسيو اللي هو قطن الكولور ديالو اللي عجبتني اللي واحد تيشيرت كتصاوب وشويه منو. الوغ صافي فيها دو بوش. يعني بوش صغيره اللي عجبتني اللي كندير فيها سي ستيكي نوت. هاد لي ستيكي نوت كندير فيهم لي دوفوار اللي يكون عندي مازال شويه بعد، يعني لا سيمين بروشين مازال عليهم 3 ايام. جونغ اليوم ما قلنا شي حاجه ما عندنا كور غنعاودوه معاه حتى من هاد 3 ايام. الوغ بوتيتر ننسى الكور ديالي. دونك جو فو كونساي تاخدو دي ستيكي نوت ديرو تو ليست ولا تو بورد اللي غنقدر ندير في اون فيديو اورغانيزاسيون. انفيت عندي في الميم بوشيت عندي كلي ما كبيرينش بزاف. سي امبورطون حيت انا كندير دي زيكسبوزي بزاف و بارفوا كندير ليكسبوزي ومن بعد الاستاذ كيدوموندي اي تو بور نوتي و سي با. لا جو كونساي يكون عندكم كلي. انفيت في البوشيت الكبيره هادي لي تروك الاساسيين، يعني الناس في دائره مثلث كنستعمل مثلث اكثر من مسطره عندي كبيره. دونك عندي طرافات 3 سنتيمتر. على ود فاصل كبار كنسطر الهامش تو. دونك مثلث سي بلو براتيك بور تو لي جور. عندي فلوريسون. جو فو كونساي تاخذوا دي فلوريسون حيت لان اون فوا كتحلوا الدفتر كتعرفوا لي تروك امبورطون يعني اللي جو دو فير اتونسيون. كندي معايا جوج باش الا شي حاجه ما بغيتش نساها ديك الساعات. ابري في لو ويكاند ملي كنكون كنصاوب لي كور ديالي وكندير بوتيتر هاد العام قررت ندير لي زافيش بور لو ريجيونال. كان عندي 4 اخرين، يعني عندي 6 عاد كنقل. جو سولين لي تروك امبورطون. جو في مي زافيش يكونوا كولوري ديزولي باش
يعطيني واحد لو كوراج باش نحفظ اي واحد تحت من كيما يحفظ. ensuite عندي غوما قلم بلونكو جو بو با فيغ سون بلونكو كندير يمكن ماشي بزاف خصوصا في الفرد كنبقى جو ستريس ترو واخا كندير بغبيون تو جو ستريس ترو ولكن ملي كيكون كيملي الاستاذ بارفوا حتى كيملي كيقول لك واحد الحاجه ملي عندكم خطا جو سي با. عندي لي 4 كولور شي حاجه عاديه. عندي 6 ستيلو ستابيلو عندي فيهم هذا جون الفيولي منه جوج كل واحد في شكل وعندي لي 4 كولور ستابيلو مي جوتيليز با لانه هما يعني كوما فوت رقيق ما بغيتش نستعملهم يعني خسرهم بور لي كور خليتهم كندير بهم لي زافيش ولا كنكتب لهم دي تروك مون جورنال دو بورت. ensuite عندي une autre trousse اللي بارفوا كنديرها بارفوا لا سي لي فلوري هادي اللي صراحه درتها براسي باش نفي لاكو تشوفوا الخياطه هنا درتها براسي. هاد لاطروس هادي هو جين كنقطع سي با سروال وخديتو فيرميتور ديال واحد تروس قديمه خديت ليها فيرميتور ديالها. ان فيت هاد لاطروس هادي مكنديرش معايا ديما ولا بغيت ندي هي كناخذ الحاجات لان بزاف ديال لي تروس كاس لا بتيت تكون عندك شكاره عامره بزاف. عندي كالكولاتريس سيانتيفيك اللي جوبونس ضروريه لاي واحد سورتو من الكاتريام في الليسي سورتو من الكاتريام انا بديت كنستعمل كالكولاتريس سيانتيفيك شكون من الكوليج جوبونس كاع. كالكولاتريس ماشي ديما كتكون عندك هاد لاطروس هادي بارفو كتكون عندي غير الشكاره حيت ان كتستعمل وتقدر هاد لاطروس ما ديرش معاك تنساها. وصلت عندي دي تروك اللي مكنبغيش نحط في لاطروس حيت لان ما كديرش بزاف وهما كبار عندي حيت كنخلي بيركان كنخليه في البواط ديالو حتى انا كيبقى سي شيون كيبقى هذيك البرا ديالو كدوب دونك كنخليه هنايا ولا درت فيلم كبير كنخليه هنا. عندي مقص الى كل مكنبغيش نديرهم في سيت تروس. عندي دو زوطر فلوريسون لي شفتو مبدله ليهم لي فيرميتور قلبهم ليهم سي مارون سي با. عندي دي فوتر ستابيلو اللي شريت انا جاشيت با لي فوتر ولكن هاد العام جي ديسيدي بور مي زافيش. en fait les couleurs sont hyper jolies la rose bleu ciel bleu pistache j'adore pour les affiches surtout les عندهم le régional le bac le brevet. je vous conseille de des affiches انا جي اسيي فوق جي اسيي في الثامنه واخا ما عنديش ولكن جي اسيي حيت انا الثامنه كان واحد خصنا ناخذ لا باز تو كنت كندير غير ريزومي ديال في الاجتماعيات الاجتماعيات كنت كندير لي ريزومي ديال لي لوسون ديالي حيت كانوا بزاف في الفرد كيجيني ساهل وليو كنشوف واحد الصفحه كبيره كنت كندير غير انفيس صغيره. دابا قررت نديرها في لي ماتير اللي عندي في لو ريجيونال. ensuite في لا ميم تروس كندير دي كولور انا مازال محرجهم لي كولور هاد دابا عندي الاجتماعيات عندي الخرائط تو عندي لا شيمي كنحتاجو فيها كيكون ان برودوي شيميك اللي خصك دير بلا كولور ديالو دونك جو بونس سي امبورطون. عندي تروس اللي باش ما نكذبش عليكم اول عام غادي نديرها هي تروس في ما عرفتش على سميتها تروس في ولكن كاين فيها دي تروك اللي جو بونس اي بنت خص يكون عندها. ان فيت فيها ستيك انا كنت كندير معايا غير في لو جور اللي كيكون عندي فيه سبور دونك ولكن دابا قررت نبقى ندير معايا ديما. هاد الستيك ما نديهش بورتو كنحط لاجير باش نمسح برومييرمون عاد ندير ستيك. هاد اللاجيت هي صغار ما خديتش الكبار فيها 15 يوم بارفو ممكن يعني هي هاد لاطروس نقدر نبقى معايا غير في الاول د العام في الاخر د العام حيت كيبدا يسخن الحال سورتو كنبداو نهار الطوماطو. جو فو كونساي سي دو شوز يكون عندكم باش كنديو معايا غير في وقت السبور. دابا قررت نقدر معايا شاك جور شفت لي كونساي دو كيلكو يوتيوبرز دونك جي ديسيدي دو vous montrer ça. alors ensuite عندي كلينكس كنت كندي معايا en fait ما كنتش كندي معايا كلينكس كنت كندي معايا ملي كيضربني الرواح كناخذ دو
صافي ما كاينش روح قاصح. الوغ جدي سي با لا بين. ولكن هاد الصيف هذا دوزتو كله عطيت جو سي با علاش. الوغ جي ديسيدي يكون عندي ديما وحده هنا ما نستعملهاش، عاد وحده اللي كتكون عندي في جيبي طابليه ولا جو سي با. و الى يعني سالات نسيت شي وحده اخرى كتكون عندي وحده سوبور. عندي سو تروك لا اللي هو عطر. كنشوف بزاف الناس كيجمعوهم عطر ولا ديودورون العطر كبير سي شيون. عافاكم لي في ما تبقاوش ديروا العطر في القسم كيخنق. و جو سي با سوا دوموندي البروف ما كديري عطر كتخنق كيكون اصلا قسم عامر. الوغ هاد العطر غير صغير. الوغ حتى كنخرج عاد كنديرو سميتو فولي دو سيزون ريحتو فنه. كنستعملو غير في لي جور اللي هو ريحتو كتجي مع يعني درتي في البارد في الصهد ريحتو زوينه. المهم اونسويت عندي هذا بسطام. بسطام انا ما كنتش كنستعمل بزاف بسطام حيت كان عندي غير لي سو كيكون عندي، ولكن دابا ولات عندي خصني هكا ديكول ديالي. ما كنقدرش نخرج الا ما جبتش معايا الغداء اولا بغيت نشري ان بواسون ولا شي حاجه ما يمكنليش نخرج بلا سيت كارت لا. الوغ ما كنساش لي سو يعني ما كنتش نسى لي سو هما هي تكون في البسطه معاهم يعني ما نساش. اونسويت عندي كندير معايا ديما لا كارت ديال النمره ديالي. مثل لك دير غير سيلا اللي كيكون فيها الكود بوك بارفوا التليفون كيطفى كيبقى يطربي غير راسو لي كود اي تو كيخص كود بوك تسمع حتى تمشي للدار سي شيون. صغيره جو بونس يعني ماشي بارفوا كاع ما نديهاش ممكن جو سي با. اون فيت هادو لي تروس واحد لو تروك اللي عندي معايا في لا رونطري سكولار جو سي با ياك عندي معايا سي كارني اللي درت في لا فيديو اللي ماشي كلشي يقدر يشوف. En fait, il est marqué que je vais la publier sur Facebook. Je vais faire une page. Je pense que ça se met suite avec la chaîne. Soit j'abandonne la chaîne, soit je vais la page faire les actualités, mais chez les vidéos. هاد الفيديو ديال هاد الدياوي غادي نقول لك لانه ما قدرتش يفتح ليا في يوتيوب. en fait فيه ستيلو عندي ستيلو هنا اخر. هذا ستيلو ستابيلو اللي قلت لكم خليته الكارني سي بلو براتيك على نبقى دايره لي كور عادي. لي في ديالو عندي 20 انا. عندي هنا بوشيت درت فيها ستيكي نوت. عندي ستيكي نوت بارتو هادو روز. ان فيت ملي هذا حيت بارفو كنهزو غير ملي يكون في لاكور كنخلي شكاره في القسم ونخرج كتفكر شي حاجه تبقى فكرها اولا حتى تطلع القسم تاخد طون ستيكي تكتب بالزربه. الوغ سي بلو براتيك يكون عندك هذا يعني جو فو كونساي تصاوبوا تشوفوا لا فيديو اللي غادي نلوحو وتصاوبوا. اونسويت واحد لو تروك اللي تعلمت من ديك العام ان فيت كانت عندي واحد القضيه خايبه كنت كندير. دابا انا عندي لي كالي ديالي سورتو في الفيزيك شيمي في الاجتماعيات. كنت كندير كنت كنشد الباج الاخرانيه وكنكتب فيها لي نوت. الاستاذ قال شي حاجه شي قاعده ولا شي حاجه كنكتبها. بارفو الاستاذ كيشرح ولا سيونس بروشين عاد كيبدا ميو كيقول لنا قلتها لكم لا ديرني فوا يعني شنو هي هادو. الوغ كنت كنكتب في الاخر وفي الاخر كنكتب هذيك الصفحه حالتها حاله. الوغ جي ديسيدي شنو ندير. جي اشوتي ان بلوك نوت. شوفوا الباج ديالي يعني كبير يعني تقدرني يقدر نقولوا بروميير سيمستر. انا جو بونسي ديرو لا بروميير سيمستر ولا دوزيام سيمستر نورمال كيكونش لي ميم لوسون. وانا حيت عندي الريجيونال غادي ندير واحد بروميير سيمستر عندي جوج. الوغ جو فو كونساي لي نوت سي ان ستادي تيبس ولكن ماشي مشكل يعني كيكون عندي ديما في شكار انا يعني سيت اني. En fait, c'est la fin de la vidéo. J'espère تعجبكم. j'espère داكشي اللي وريتكم شي حاجه تستافدوا منها يعني نقدر نقول لا مواتي يعني شي حاجات بنان اللي كيكونوا غير نتوما دوموندو تونيوني على هاد لا فيديو. j'espère تعجبكم وإلا عجبتكم ديروا جيم.
il est tout أول مرة تدخلوا la chaîne ديالي تابوناو pour les prochaines vidéos. Merci pour la vidéo اللي قبل اللي شافوها et tout. Si vous voulez un autre genre de vidéo sur des tips, organisation, c'est pas livre et tout, commentez et je vais tout voir. Inch'Allah نكمل معكم نكمل la série Back to School, نكمل la rentrée scolaire et on commence des autres choses. Je sais pas quoi dire, alors mes salutations, merci les filles pour regarder et bonne journée.